أهلا بيكم. بما إننا داخلين على جمهورية جديدة وعاصمة إدارية جديدة ومدينة إعلام جديدة، سايق عليكم حبيبكم النبي تقفلوا كليات الإعلام. والله والنعمة ما ليها أي لازمة. دلوقتي الصحفي واللعيب والشيف والشيخ والدكتور والكوافرات وبتوع البخت وبتوع الأبراج كلهم بقوا إعلاميين ومذيعين ومذيعات وليهم فنزات. يبقى إيه لزومه نضحك على العيال اللي لسه طارق شوقي مطلع عينيهم في الثانوية ونرميهم في كليات زي قلتها؟ بالله عليك تقدر تقول لي ايه لزوم انك تخش كليه اعلام وعشان الحبكه تلاقي تخصصات اشي تلفزيون واشي صحافه اذا كان كل صحفيين مصر شغالين مذيعين؟ خد عندك يا سيدي عمرو اديب، احمد موسى، خيري رمضان، لميس الحديدي، عمرو الليثي، محمد شردي، ابراهيم عيسى، حمدي رزق، محمود سعد، مجدي الجلاد، جمال عناية، وسيد علي، وائل الابراشي، محمد الباز، ومحمد الغيطي. فاكرين الرئيس لما قال يا بخت عبد الناصر باعلامه؟ الزعيم الراحل عبد الناصر كان محظوظ صحيح، لانه كان هو اللي بيتكلم والاعلام معاه. في منهج وفي استراتيجيه وفي سياسات بتتعمل، الهدف منها صف الشعب المصري، صفه ما يقعدش يخبط في بعضه. عارفين كان قصده ايه؟ الراجل عشان مؤدب ومحترم مرضيش يفسرها في وشنا، انا بقى هفسرها رغم اني مؤدب ومحترم برضه. اول خطوات الحل يا ساده انك تعترف بالمشكله. لو لسه ما اشتركتش في القناه انزل دلوقتي اعمل سبسكرايب وشجعني عشان اقدر استمر. ما انت بتشجع الهاجع والناجع والنايم على صرصور ودنه، هي جت عليا يعني؟ وما تنساش بقى اللايك على الفيديو عشان يوصل للناس، جايز حد يسمع اللي بنقوله. ومتشكرين لحضرتك. سنتريش منتريش، قائدنا الهمام هنتريش، يعيش يعيش يعيش. خير يا وزير عطاريف؟ عندي ليك خبر بمليون حجر نادر من أحجار كوكبنا. فرحني بسرعة. الحوامات الفضائية الاستكشافية بتاعتنا اللي بتلف في مجرة درب التبانة تدور على كوكب عليه حياة زينا، قدرت ترصد كوكب بيدور حوالين نجم اسمه الشمس. الكوكب ده هيكون أملنا الوحيد للحفاظ على فرصتنا في حياة تانية، والكوكب الجديد ده مناسب جدا جدا واسمه الأرض. وضح أكتر. قدرنا نزرع جواسيس مغناطيسية حوالين الكوكب ده. طلع كوكب مشتت فيه أكتر من 200 قائد، مش زينا قائد واحد بس للكوكب. ياه. والله زي ما بقولك كده، دول كمان بيحاربوا بعض، واللي ما بيحاربوش مقضينها افهات على بعض. يا راجل. النعمة ده عندهم بلد اسمها مصر بيقولوا عليها ام الدنيا وقد الدنيا. مالها دي كمان؟ حضرتك بقى تتجوزها وتبقى ابو الدنيا وقد الدنيا وتحكم الكوكب. وشمعنى مصر يعني؟ مصر يا قائدنا هي المنطقة الوحيدة اللي خارج منها نوش كتير وزيطة. خرايط الرصد رصدت كل الكلام ده. وعلى كده عندك خطة لاحتلال الكوكب ده؟ طبعا هنبيض عليهم. ازاي؟ هنبعت فراخ عملاقة تحلق في سماوات الكوكب ده وتحدف الناس ببيض عملاق. وبعدين؟ الناس مش هتعرف تروح فين من البيض، مفيش اي فرصة للهروب. البيض هيعم اليابس والمية والهواء. الناس هتتنفس بيض، وفي اللحظة دي هتظهر جلالتك في حوامتك الفضائية، تطلق القذائف النووية على الفراخ تنزل على الناس مشوية، ياكلوا ويدعوا لك وتحكم الكوكب ده يا كبير. انا بس مستني تقارير وحدة الرصد الكوني ونبدأ الخطة فورا. ظواهر طبيعية ما حصلتش قبل كده،
لو في حاجة اسمها كائنات فضائية هنتأكد وهنعرف عنها أو هنسمع حاجة تثبتها أو تؤكدها خلال السنة أو ال3 سنين. هنتريش بأجنحة محلق، وقولوا زي ما انتوا تقولوا عن حلاوتهم، لكن في الأكل والعياذ بالله والعياذ بالله استغفر الله العظيم بياكلوا أي حاجة. هنتريش بأجنحة محلق. ده طبيعي؟ ده حد طبيعي؟ يعني أنا إيه ده؟ إحنا واصلين للهطل والهبل ده. ده أنت ما عندكش يا أخي إحساس. يعني أنت أنا مش فاهم المسألة، مش فاهمها. بيحدفوا علينا البلاوي دي منين؟ هنتريش بأجنحة محلق. شكل الناس هتبقى ايه؟ او نافذة يسري من خلالها هذا القبح. لما انت تقعد تهدد وهنعمله، ما تعمل، ربك موجود. اخاف منك ان انا ما اتكلمش عنك؟ لا، افضل اتكلم عنك. هنتريش بأجنحة محلق. شغل عيال بجد، شغل عيال، وعيال مقطعه بطاقتها، وعيال لا يحترموا قانون دولي ولا يحترموا دول ولا يحترموا اتحادات ولا يحترموا منظمات. في بلطجه لها اكيد لها علاج. يعني البلطجه مش هنقعد متكتفين ايدينا امام بلطجه سياسيه غير معهوده. قولي لي مين؟ وانا راجل من الدقهليه، قولي لي مين؟ امي اللي راحت فجرتها من سهرجة الحاجه راحت؟ مين اللي فجرها؟ احنا هنكذب على بعض. مش هنكذب على بعض، حضرتك مش هنكذب على بعض. ما حصلش حاجه كده في مصر. ليه؟ ايه المبرر؟ ليه؟ هنتريش بأجنحة محلق. ايه ده يا عطاريف؟ هما ازاي شموا الخبر؟ نسيت اقول لجلالتك ان المصريين عندهم وسيلة مواصلات بيركبوها اسمها الترند، وبيقدروا من خلالها يعرفوا كل حاجة في ثواني. طب والعمل يا وزير؟ اللي حصل ده اخر عظمة. واضح ان الدوشة اللي جاية من الكوكب ده سببها المصريين دول. مبدئيا كده حضرتك هنخترع لهم اي ترند ونسيبهم يركبوه، وهم هيخلصوا على بعض. يعني هنلغي خطة البيض؟ جنابك شايف بنفسك، هم بايضين على بعض بما فيه الكفاية. طب وهننقذهم ازاي من اللي هم فيه ده؟ نبقى نسطب لهم ابليكيشنز للاعلام تخرج ناس متخصصين بدل الهرتلة اللي هم فيها دي. دول حالتهم صعبة قوي. ويا ترى ما عندهمش ابليكيشنز يعني؟ واضح ان عندهم حاجة شبه كده اسمها كليات، بس تقريبا مش شغالة او مهنجة. لما نحتلهم هنعرف الخلل فين بالظبط ونصلحه. تمام كده يا جنابك؟ ابدأوا العملية ولتصحبكم السلام. المشكلة يا حضرات لخصها الريس في الكلمتين دول. انا بحس ان الناس لا هي عارفه ولا هي فاهمه ولا اي حاجه في الدنيا، وبس قدامي ميكروفون بتكلم فيه او جورنال بكتب منه. لا يا جماعه، دي دوله هتضيع مننا كده. لا يليق والله اللي احنا بنعمله. والله انتوا بتقولوا كل حاجه فيها كارثه. طب هو القطاع ده مفيش فيه كارثه ولا ايه؟ هو انت لما اتمنى حضرتك قدام منك كلام عايز تقوله تقوم تعمل كده في بلدك ولا ايه؟ المره الجايه انا هشكي للشعب المصري منكم. المهنية يا حضرات هي المشكلة. إعلام عبد الناصر كان مهني، محترفين يعني على مستوى الصحافة كنت تلاقي هيكل وموسى صبري، علي أمين ومصطفى أخوه وغيرهم من القامات الكبيرة والأعمدة اللي بجد. على مستوى الأدب كنت تلاقي طه حسين، توفيق الحكيم، العقاد، ده برضه على سبيل المثال للحصر. في التلفزيون كنت تلاقي عبد القادر حاتم وكوكبة من المذيعين والمذيعات، من أول أمال فهمي، سلوى حجازي، وعد بقى وانت طالع أهرامات في الشغلانة. في المغنى كنت تلاقي الست وحليم وعبد الوهاب وليلى مراد. في المسرح كنت تلاقي يوسف بيه وهبي. وفي السينما كنت تلاقي المليجي وشكري سرحان وفريد شوقي. حتى في الكورة، ومش هقول أسامي عشان الالتهابات، كل واحد كان معلم وأستاذ في حتته. طب إيه اللي جرى؟ اللي جرى لا ينحكي ولا ينقرى. من يجي 10-15 سنة انفجر الإعلام المصري الانفجار العظيم اللي حصل مع دخولنا عصر الفضائيات. عنها يا معلم، وكل اللي ما كانش لاقي نفسه في شغلانة اشتغل إعلامي. وكانت النتيجة إن بقى عندنا إعلام بلا إعلاميين.
اعلام على ما تفرج يعني. تعالوا نبص بصه سريعه على الناس اللي راكبه الشاشات وبتتصدر المشهد الاعلامي ومحسوبين على الاعلام وهم اصلا ليهم شغلانات تانية سابوها واشتغلونا. خد عندك عمرو اديب، صحفي تخصص اكل وبحلقه، ورغم ان برنامجه سياسي تلاقيه مره جايب لعيب وبيحفل، مطرب وبيرقص، ومؤخرا بقى بيجيب اطفال. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي عمرو اديب. اللي بيحبنا ايوه واللي بيكرهنا لا، واللي بيحبنا ما يضربش نار بفرح. اصحي يا منطقه. المايك عشان بقى هو مش فاضي دلوقتي. سخن بلالة. ملح يا سيد. الله الله، ده جامد قوي. عجبني. وبقدونس وكده. وبقدونس دي اول حاجه عملتها في حياتك؟ من اول ده حاجه. طبقك الاول. الشيف عبد الله اول طبق، وبعدين مش عيب انك تجيب اطفال. المذيعه الثورجيه المشهوره بتاعت الميدان منى الشاذلي بقت بتجيب اطفال هي كمان. تعرف تقلد حد فيهم دلوقتي ولا لا؟ ماشي ليه؟ اللي يعجبك؟ طبيعي يا جماعه، لاننا ما بقاش عندنا برامج للاطفال اساسا، ما بقاش فيه تخصص من اي نوع. عندك احمد موسى بقى يتكلم في الكوره ولا اكنه واخد مع المنتخب 3-4 بطولات، تقولش احمد فيرجسون؟ لما تشوف ماتشات تقعد تذاكر، تلعب على ده وتلعب على ده، وعندك لعيبه بره كويس. هو هنقعد كمان نعمل مجاملات كمان في منتخب مصر؟ في لعيبه كويسه قاعده بره. اعصابك يا كابتن احمد مش كده، اهدى. اما بقى خيري رمضان الصحفي بقى مقضيها ترندات، ولميس مقضيها فنانات ومسلسلات. حتى عمرو الليثي اللي كان مستشار رئيس الجمهوريه بقى بيجيب ناس بتاكل ازاز وتمشي على المسامير، وبعد الظهر في الراديو بيعمل خير. عايز حضرتك تغمض عينك. ايوه خالص، ريلاكس. تمام، غمض عينك خالص، ريلاكس. ما اعرفش. انت لا ما لمستهاش ولا لمستني؟ انا لما لمست حضرتك ما لمستكش، لمستها هي. ولما لمستها هي ما لمستهاش، بس لمستك انت. إشي صحراء وإشي تنويم تخطيطي وحاجة آخر غيببة. 90% من صحفيين مصر سابوا جرايدهم وبقوا مذيعين. أنا أفهم إنهم يشتغلوا معدين للبرامج، يحطوا أفكار والمذيعين ينفذوها، لكن لا، اخترعوا في التلفزيونات شغلانة رئيس التحرير وجابوا مساعدينهم يشتغلوها، واندفنت شغلانة المعد، وانتشرت مهنة المعدجي أو سمسار الضيوف. وده واحد لا مؤاخذة معاه أجندة فيها تليفونات مصر كلها. عايز مداخلة يجيب لك، عايز ضيف موجود، عايز واحد عنده مشكلة وبيشتكي تلاقي، وكله بعد الفاصل. فعلا نحمل البيض لمصر، لا يمكن يكون على اي نحو. الخير جه على ايديهم، البيض جه يمكن جايز. انا بقول لكم احنا ما عملناش خير ما جابوش خير لمصر، انما اكيد جه البيض. صدقت والله يا عم ابراهيم، بيض فعلا. سيبك من الصحفيين رغم انهم سبب الاحتلال ده للشاشات، وخد بقى شوبير، شلبي، بندق، الشاطر، مجدي عبد الغني، محمد فاروق، ابو العلا، ميدو، ايمن شوقي، كلهم كانوا لعيبه كوره، وحط عليهم مهيب عبد الهادي كان مشجع. كلهم اعتزلوا وبقوا مذيعين. مستني منهم ايه وهم اللي كانوا في الملاعب بيضربوا بعض ويشتموا بعض تحت عنوان نرفزه الملعب؟ اهي نرفزه الملعب دي نقلوها معاهم للشاشات، وبقينا نشوف تحفيل وفتنه وخناقات. مش خناقات بالكلام بس، لا، بالايد والرجل كمان. انت تسمع، انت لو سمحت انت هو اسمع لما اتكلم على مراتي وولادي هو اسمع. نطلع فاصل يا جماعه، هو اسمع. نطلع فاصل يا جماعه، نطلع فاصل يا جماعه. الحمد لله ان محدش اتعور. الدم على الهوا اصله وحش. بلاش ده كله. شربيني وعلاء وحسن وهاله وسالي وشرشابي كلهم شيفات، سابوا مطابخهم وبوتاجازاتهم وفرانهم وبقوا مذيعين. ورغم انه زمان كان في برنامج واحد اسمه طبق اليوم، كانت الستات في البيوت بتعمل احلى اكل، ودلوقتي في 15 شيف على الشاشات، والستات ما تعرفش تقلب الطين على بعض، وماسكين التليفونات ليل نهار يقولوا وحشني يا شيف وبحبك يا شيف، وجوازاتهم قاعدين جنبهم. لا حول ولا قوه الا بالله. يا قمر الشاشة، يا ربنا يكرمك يا رب. انا بجد بحبك قوي قوي قوي. الله يصلح حالك، الله يكرمك يا ست الكل، ده من ذوقك. الشيف يا عيني كسف ووشه احمر، تقولش صينيه بطاطس طالعه من الفرن. خش بقى على الفن وناسه. اسعاد يونس، هلا فاخر، امير كراره، مها احمد، شيماء سيف، كل دول ممثلين سابوا بلاتوهاتهم وبقوا مذيعين. شيرين ولطيفه وطربات وقت فراغهم عملوا برامج وبقوا مذيعات. فيفي عبده وهنديه رقصات معتزلات برضو عملوا برامج وبقوا مذيعات. الو، مين معانا؟
معانا مداخلة هاتفية. نجمتنا الجميلة. أهلا وسهلا، مين يا فندم؟ أنا يا فندم كنت طالب إيد حضرتك من 95 وحضرتك رفضاني، أنت حضرتك متجوزة أستاذ حلمي بكر ولا إيه؟ لفندي طالب ايدها من 95، يعني من ربع قرن. الله يسامحك، دي عندها يا دوب 30 سنة يا مفتري. حتى بتوع البخت والأبراج ودكاترة التخسيس والعظام بقى ليهم برامج واستوديوهات. يا راجل ده حتى أكرم حسني اللي كان ظابط بقى مذيع. كل الكوكبة دي ما هماش إعلاميين ولا في الأصل مذيعين، ولو كل واحد فيهم رجع شغلانته الأصلية مش هيتبقى غير عزة مصطفى وتوفيق عكاشة. ترحم دين امي، ترحم ميتين اللي خلفوا ابويا وابوها. ده باعتبار ان ايمان الحصري وتامر امين قراء نشرات في الاصل. طبعا مش هنجيب سيره ريهام سعيد رغم انها من القلائل المتخرجين من اعلام، وده لانها اعلنت انها سابت الشغلانه واشتغلت ممثله بعد ما اتقبض على النائب اللي كان ضيف دايم معاها ببرامجها بيعالج السحر، طلع تاجر اثار. انا نفسي نطبل وانتي بس ترقصي. انا ارقص؟ طبعا. صعب، انا مذيعه. انا جايه تعبانه وجايه مهدوده وضربت ملايين هناك. اللي حصل يا ساده انك لو عايز تاسس قناه المعادله كانت معروفه: رجل اعمال مع فلوس، زائد تردد قناه، زائد صحفي، زائد لعيب كوره، زائد شيف، زائد شيخ، زائد مطرب او رقاصه، زائد شويه بروموهات، يديك قناه تلفزيونيه. دي كانت الخلطه العجيبه قبل ما تظهر المتحده. وطبعا اسعار نجوم الاعلام بقت ولا اسعار اللعيبه، لدرجه ان القنوات كانت بتخطف النجوم من بعض زي الاهلي والزمالك. كل ده لغايه كام سنه فاتوا، وكانت الاعلانات هي رمانه الميزان في بورصه الاعلام. سويقه يا مولانا، وكل واقف ينادي على بضاعته: معانا الترند، معانا الفضيحه، معانا المشايرتيه. وحتى بعد ما دخلت المتحده واعلام المصريين على الخط واحتكرت كل حاجه، من اول محطات الراديو مرورا بالصحف والمجلات ووصولا للقنوات والافلام والمسلسلات وحتى الماتشات، ما زال المجال خليط عجيب بين السمك واللبن والتمر الهندي. كان اولى بدل ما تحتكروها تفنطوها، وبدل تنظيم الفوضى اللي بتعملوه كنتوا رتبوا البيت من اساسه. لو كل صحفي رجع جورناله كنا هنشوف اعمده ومقالات بجد بدل صحافه الترند، وصدق او لا تصدق وشاهد قبل الحذف. أهلا بكل حضراتكم في هذه التغطية الإخبارية العاجلة من تلفزيون اليوم السابع. انتشر منذ قليل خبر مؤسف ومخيف الحقيقة لكل الرواد والمصيفين بالساحل الشمالي. سمكة قرش بتعض شخص داخل البحر قبالة الساحل الشمالي. أيوة زي ما بقول لحضراتكم، سمكة قرش بتعض شخص في أحد الشواطئ قبالة الساحل الشمالي. وانتهاك الخصوصية الغير مسبوق اللي بقى ضارب في جنبات صاحبة الجلالة وصحافة الجنازات والفوتو سيشن. ورحلت دلال عبد العزيز بعد حوالي 75 يوما من وفاة حبيبها وزوجها ووالد ابنتيها الفنان الراحل سمير غانم. قضت دلال هذه الفترة وهي على فراش المرض تصارع الموت. لو كل لعيب معتزل اتجه للتدريب والإدارة كان زماننا أخذنا كأس العالم بالتليفون، ولا كنا سمعنا عن فتنة ولا تحفيل. لو المطربين اللي بجد يركزوا لكنا هنشوف بيكا ولا شاكوش ولا شواحة ولا كزبرة ولا حنجرة ولا التلوث السمعي ده. رجعوا لنا المذيعين اللي بجد والصحفيين اللي بجد والفنانين اللي بجد واللعيبة اللي بجد، وبعدها حاسبوا الإعلام أو نلغي كليات الإعلام أصلا بدل ما العيال تطلع تتسوح وما تلاقيش مكان لا في الجمهورية الجديدة ولا في العاصمة الإدارية الجديدة ولا تلاقي شغلانة تشتغلها. ايه مصلحتنا كلنا؟ مش هي بلدنا؟ ومحدش يقدر يزار على حد يقول انا اكثر منك ولا اكثر من غيرك في الوطنيه. كلنا بنحب بلدنا، لكن واحنا بنحبها لازم نبقى عارفين كويس قوي ان الصوره لازم تبقى مكتمله، حتى مش في الاعلام بس. انت عايز تبقى صوره مكتمله مع بقيه فسيفساء الدوله، مع كل صوره الدوله بالكامل، والاعلام جزء منها. بالمناسبة لفت نظري في افتتاح بطولة العالم للدراجات عرض فني بالعجل عملوه فرقة من الشباب، كل واحد راكب عجلة وداخل شايل علم من أعلام الدول المشاركة، من ضمنهم علم لا مؤاخذة الكيان الصهيوني. متهيألي كان أولى تعلقوا الإعلام دي على أي حاجة بدل ما يشيلها شاب محترم لسه طالع للدنيا زي ده، وإن كان على الكيان ده تحديدا كان ممكن الشاب يدخل شايل معلقة بدل العلم. عموما ده مش موضوعنا النهاردة، ده موضوع الحلقة الجاية. آخر كلام، الحق ابنك وبلاش تدخلوا إعلام، وأكيد هيجي لك يوم وهتدعي لي. دكتور عارف عرفة أبو المفهومية.